سبيطار كاين في سيدي مومن سميتو سبيطار زرابه، ما كاينش فيه matériel. كتمشي تما كيقول لك هبط سبيطار المنصور في برنوسي، كتمشي سبيطار المنصور كيقول لك الراديو خاسر، سير محمد الخامس. كتمشي محمد الخامس خصك تعطي ال sécurité 50 درهم، وهذا داك خونا اللي غادي يدير لك ال plaque هو خصك تعطيه من 70 حتى 100 درهم، ما غطيحش ليه على 70 درهم. وعاد سير شوف الطبيب واش مسالي ولا ما مساليش. حنا الدولة الوحيدة اللي الدوايات ديالهم طالعين. بيطادين كيجي من الهند ب 30 ريال، شوفوا بشحال كيتباع هنا. حنا باقيين حاليا ساكنين في كاريانات، كاريان رحامنا حاليا راه كتعتبر واحد من اكبر الكاريانات. راه الشتا كتقهرنا والصيف كيقهرنا، راه العذاب كندوزو لدرجة ان ملي كتصب الشتا كيخصنا حنايا نربطوا سبرديلاتنا نديرو عليهم الميكا وكنديرو من رجلينا شل هنا. علاش؟ حيت كنوليو غاديين في ضاياش. هادوك الناس ما كيمثلوناش. حنا خارجين بواحد الشكل سلمي. كاينين واحد الناس من هادوك اللي غلباتهم العاطفه، كيشوفوا العصا اللي كليناها، كيشوفوا الحبس اللي ضربناه على والو، كيشوفوا بنادم اللي باقي من نهار السبت، من الشتا ديال السبت باقي لدابا، كيشوفوا وحدين ولاو معتقلين سياسيين واخا ما داروا والو. تقلبوا علينا الراي العام، ولا اغلبية الصحافه ولاو كيهضروا على الموضوع ديال الشغب ونساو الموضوع الاساسي اللي كنهضروا عليه اللي هو التعليم والسكن اللائق والصحة والشغل. حنا البارح حاولنا ما امكن باش اننا نجيبوا عندنا صحافة نزيهه، ما بغيناش هذوك الصحافة اللي كيتعتبروا كمسترزقين، اللي كيبيعوا الاصوات ديالهم كيتباعوا بواحد الشكل اللي رخيص، حيت حنايا كشعب ما كنتباعوا ما كنتشراو، بالعكس حنايا.